بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله تكونوا بخير البنات وعلى خير، وإن شاء الله تكونوا في صحة جيدة. اليوم إن شاء الله خرجتكم في جولة، رحت جولة خفيفة فقط ل Yves Rocher، ومن بعد إن شاء الله راه نديكم معايا les magasins تاع les sacs ونشوفوا جديد تاع les sacs والالوان الدارجة. ان شاء الله تعجبكم البنات وتنال رضاكم. ما تنسوش فقط les j'aime واللي دخلوا جدد ان شاء الله يديروا abonner، ومن بعد ان شاء الله. البنات كما تشوفوا هذا اللون اللي خيرته وال sac، يعني هذه الماركة يعني معروفة، لا هي غالية جدا ولا هي يعني في متناول الجميع. المهم كاين الوان بزاف، في الابيض، في الاسود، في يعني المخطط، وانا عجبني هذا اللون اللي هو على ما اظن vert olive، يعني اللون تاعو جميل جدا، ما يبانش، يبان في ال vert، في ال gris، واحد اللون يعني انا نحبه بزاف. المهم البنات هذا هو واش شريت يعني ال sac. حبيت فقط نوري لكم يعني اللون الدارج. هذا اللون راهو دارج، راهو موضة، وكما قلت لكم يعني sac صغير، ممكن هنا يبان لكم شوية كبير، هو sac صغير مليح تقدروا تهزوه مع اي لبسه تلبسوها معاكم، يعني اي شيء، وفي لونه كما نقولوا يتلبس مع كل شيء، ويعني المهم يكاسي الالوان، مثلا تلبسي الابيض ولا الاسود ولا الاخضر الغامق ولا. راح يكاسي لكم اللون. انا الحقيقة من عشاق هذا اللون. المهم البنات، نتمنى ان شاء الله عجبكم الفيديو كما تشوفوا، وان شاء الله نتلاقوا في مرة اخرى في طبخ ان شاء الله ولا جولة. المهم وان شاء الله عجبتكم الجولة نهار اليوم، والسلام عليكم.